عسلامة ومرحبا بكم. وصفتنا اليوم سهلة وسريعة باش نعملوا مع بعضنا روز بالخضرة. قصيت المكونات الكل معدنوس وسلق وبصل وفلفل، وباش نعملوا بالروبيان، نجموا تعملوه بالدجاج. البهارات نص مغرفة كركم، نص مغرفة فلفل أحمر، ونص مغرفة طماطم، والثوم وبهارات مشكلة وشوية فلفل مهروس. حطيت كاس ونص روز وزيت زيتونة والملح بالطبيعة، ونخلط المكونات الكل مع بعضهم. من بعد نكون خليت الماء يغلي باش نحط الروز في الكسكاس. حطيت زوز فراشط باش البخار يطلع الفوق ما يعجناش الروز، ونحطه ونخليه لمدة ساعة هكاكا لين ما يفور ويطيب المكونات كلها، ونطفي عليه. وهذا الروز متاعنا بعد ما طاب، ما نحكي لكمش على الريحة والبنة. ما تنسيوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وجربوا الوصفة.